الامان حاجة العيون ديما في القلب. ما نجمش واحد يبقى مده طويلة بعيد على حاجة العيون. ووقت نجي في العطل، عطله الخريف، عطله الشتاء، عطله الربيع، نكتشف كل مرة حاجة بالعيون جديدة. علاش نحكي هكا؟ خاطر نتخيل الحاجة بالعيون في القديم خير من توا برشا. فما برشا عادات تلاشت، برشا تقاليد. نحكي على الانشطة الابداعية في دور الشعب اللي كانت موجودة ما عادش موجودة. نحكي على الكشافه اللي كونتنا في طفولتنا كانت موجودة ما عادش موجودة. نحكي على فريق كره قدم اللي كان يجمع شمل الكل. تو نشوف الحراك الوحيد الموجود في المنطقة فهمتني هو العدد المهول نتاع المقاهي، ملايين الرواد نتاعها من كل الفئات العمرية. نلوم على رجال التعليم اللي حقهم يكونوا في النشاط الابداعي، يعني ما نقولش انهم ما يمشوش القهوة مع ترفيه ولا دفاع. وهما يغنوا للبطال للي فارش ظلام الليل وغيره بين الدفا والخيرات والجوال، للي هرب من الحوش وحرق للطليان وامه تبكي بالموال، للي بذراعه بنى حيطان الاوطان وبعرقه روا وديان ورا جبال. الدنيا حال بحال، وينو المخلوع وحاشيته يمشي الحرام وما يبقى كان الحلال. كلماتي كيف الرماد الهافت وهذه فرقتكم.